الحمد والشكر إلى السماء، الحمد والشكر إلى السماء على نعمة الولاء، على نعمة الولاء، الحمد والشكر إلى السماء، الحمد والشكر إلى السماء محمد هذا روح لنا هديا من آية السماء وكل عشاق بالدين قد نادى روحي له الفدا كل الذين ناصبوا الحدا كل الذين ناصبوا الحدا أما عرفوا الولا ليشرق الزمان غوث لنا حيدرة الإباء غوث لنا حيدرة الإباء إذا نزل البلاء إذا نزل البلاء تفاخرت حواء بأمنا الزهرة وأصبحت تقول يا خالق الأكوان تقبل القربى بأحسن القبول وادم العليا تعلم الأسماء فصاح يا بتول لتنقضي الحاجات في ساعة الشدة في بضعة الرسول فإنها مفخرة النساء فإنها مفخرة النساء بها خلق الضياء بها خلق الضياء يختالها الشقاء أئمة يختالها الشقاء فما قيمة الوفاء فما قيمة الوفاء الحمد والشكر إلى السماء الحمد والشكر إلى السماء على نعمة الولاء والساجد الصابر وروحه الباقر والعالم الولي وجعفر الصادق والكاظم الحاذق والضامن علي جواد الشادي بالحق والهادي بنور مرسلي إذا توسلنا بهم وأخلصنا فالهم ينتلي يا زائرا نسألك الدعاء يا زائرا نسألك الدعاء لنا ذكرهم شفاء لنا ذكرهم شفاء والحسن المسموم نداؤه لليوم ربي هو الحاكم شعت بسامرة منارة شمع لتقهر الظالم والقائم الحجة فداؤه المهجة بنصره قادم بشوقنا والآه نصيح يا الله
عجل إلى القائم، عجل إلى القائم. إلى هنا قد عظم البلاء، إلى هنا قد عظم البلاء. الحمد والشكر إلى السماء، الحمد والشكر إلى السماء.